أكثر العابرين في الحياة هم من يسلبون منا المشاعر، وهم من يبعثرون أوراق حياتنا ويرحلون. العابرون هم الأكثر التصاقا بالذاكرة وتجمهرا أمام الذكرى، وهم من يأخذون الحيز الأكبر من قلوبنا ومن مشاعرنا. العابرون حين يعبرون داخلنا يتركون ذكرى وقصصا جميلة وأخرى موجعة. العابرون لا يستأذنون لأنهم يحملون مفاتيح احتياطية للدخول متى شاءوا. يسرقون منا مشاعرنا ويرحلون. العابرون لا يعتبرون، فهم ما زالوا يكررون الغلطة ذاتها في كل مرة يمرون فيها. فمنهم من يحدث شرخا، ومنهم من يصبح أخا، ومنهم من يترك شيئا جميلا به يذكر.